لمار. بلا. صباح الخير. صباح الخير ماما. صباح الورد يا ماما، اشتقنا لك مرة، وحشتينا. أنا بعد. كل العالم يقولون وين لمار، ويسألوني في تويتر ليه لمار ما طلعت، ويسألوني في سناب ليش لمار ما جات، ويا الله كل العالم تسأل عليكي، كلهم يحبونك. أنا مرة آسفة يا ماما نوف لأني مش جيت عشان كانت أختي هالة مرة تعبانة. حبيبتي أنا الله يقومها بالسلامة، الله يقومها بالسلامة إن شاء الله، ما تشوف شر. الحين كيف صارت؟ أحسن؟ إيه. جابت بيبي؟ لا لسه؟ طيب أوكي، أحسن، أهم شيء الحمد لله. صارت كويسة في المستشفى ولا في البيت؟ في البيت. ما شاء الله، الحمد لله على السلامة. طيب إيش عندك مشاركة اليوم؟ إيش؟ بسم الله ولدنا، بسم الله خرجنا، ولا ربنا توكلنا. هذا دعاء إيش؟ دعاء دخول المنزل. أحسنتي أحسنتي، يا سلام على بنتي الحلوة، بطلة يا ماما، بطلة حبيبتي. ماما لا سمي. أنا بكرة اليوم بابا يجيبني عندك. أهلا وسهلا فيكي، وجوجو كمان صح؟ صح. أوكي، أهلا وسهلا فيكم يا ماما، أنا استناكي، كل العالم قاعدة تستناكي أصلا، والسناب حقي قاعد يشتغل إنه وين لمار، إذا ما جات صوري لنا إياها، ليه مدري إيش، ليه ما شفناها، ما أدري وشو. طبعا أنا ما كنت أرد على الناس عشان الأسئلة كانت كثيرة صراحة. أنا الحين واقفة عند المدرسة. طيب حبيبتي، أجل ما أعطلك يا ماما، أنا أحبك. يلا حبيبتي. أنا بعد أحبك. يلا حبيبتي، مع السلامة. السلامة. سلامة. طيور الصباح. كابتن عبد العزيز، صباح الخير. أيوة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. حيا الله الكابتن، كيف حالك؟ طيب. إيش عندك يا عبد العزيز اليوم؟ كابتن عبد العزيز، إيش عندك اليوم؟ عندي حديث. حديث، يلا أعوذ بالله من الشيطان، لا حديث، يلا تفضل، بسم الله. قال رسول صلى الله عليه وسلم: ما بين منبر وبيتي روضة من رياض الجنة. أحسنت حبيبي، أحسنت، بطل يا أبوي. أنا أحبك. احنا رحنا المدينة. سم حبيبي. رحنا المدينة. رحت المدينة. على الرسول ورحنا. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، ما شاء الله تبارك الله. عند الروضة. وصليت في الروضة كمان، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. أحسنت يا أبوي، أحسنت ما شاء الله، الله يقبل منك يا بابا. أحساك دعيت لي. إيه؟ دعيت لي ولا نسيتني؟ دعيت المسلمين كلهم. أنا أدري وأنت من ضمن المسلمين، لا بس يعني دعي لي خاص أصلا. خلاص ثاني مرة إذا رحت المدينة تدعي لي كذا لحالي، تخصصني كذا بدعوة. إيش طيب. رأيك؟ طيب. طيب يا حبيبي، أنا أحبك. يلا السلام. مع السلامة. طيور الصباح.
رسامة دانية، صباح الخير. صباح. ألو. صباح الخير يا ماما، هلا. تمام. لا أقول صباح الخير. صباح الوان. كيف حالك يا حلوة؟ تمام الحمد لله. صباح الألوان. صباح الوان. حلوة. أحلى ألوان ألوان الورد ولا في ألوان ثانية أحلى؟ لون أحمر. تحبين اللون الأحمر في الورد؟ ايوه. اها سلام. اذا عندك الحين وردة حمراء لمين تهدينها؟ اذا عندك وردة حمراء لمين تهدينها؟ لمين؟ ولا أحد. ولا الأحد، تاخذينها أنت؟ ايوه. حلو، هذا أهم شيء. تحطينها كذا جنب شعرك ولا في شعرك تحطينها ولا تمسكينها بيدك تنبسطين فيها تشمين ريحتها لين ما تموت، صح؟ صح. أحسنتي. طيب حبيبتي، عندك مشاركة اليوم رسامة دانية؟ ايوه. يلا ماما، إيش عندك؟ أم أحلام مريضة، دخلت أحلام غرفة أمها فرأتها ترقد على السرير. قالت أحلام: ما بك يا أمي؟ الأم: أنا متعبة قليلا. اتصلت أحلام بأبيها وأخبرته عن حال أمها. عاد الأب مسرعا واصطحب الأم إلى الطبيب. فكرت أحلام أن تعمل مكان أمها في المطبخ، لكنها تذكرت أن أمها حذرتها من دخول المطبخ بمفردها، وقررت أن ترتب المنزل. عاد الوالدان إلى المنزل فتحلق حولهما الأبناء مسرورين. رأت الأم المنزل مرتبة فاحتضنت أحلام وقالت: اللهم بارك في أحلام. فرحت أحلام وأحست بسعادة كبيرة. يا سلام على بنتك. أنت بأي صف ماما؟ ثاني. ماما مين خلاكي تقرين هذه المقطوعة؟ أنت حفظتيها أنا. ولا قريتيها من ورقة الحين؟ في الكتاب. قريتيها من الكتاب؟ إيه. يا ماما إذا رحتي لمعلمتك حقت لغتي قولي لها تقول لك خالتي نوف 1000 مليون شكر. طيب. تعرفين ليش؟ عشان لغتك سليمة وما عندك أخطاء نحوية أبدا. طيب. يا سلام عليكي، شكرا يا حبيبتي، أنا أحبك ماما. أنا بعد. ومشاركتك مرة جميلة. شكرا حبيبتي، أنتي صرنا أصدقاء؟ ايوه. طب قبل ما تروحين أنا بعطيكي شيء. ايش؟ بعطيكي وردة حمراء. طيب. أحبك يا ماما. مع السلامة. السلامة. بصراحة أنا أشكر معلمة اللغة عندها، ثاني ابتدائي بس كان إلقائها جميل، واللي أهم من كذا كان تشكيلها سليم صراحة. لو لاحظتوا تراها هي ما نشزت في شيء وما غلطت في فتحة وكسرة وضمة، كانت قراءتها مرة رائعة صراحة. أنا أشكر معلمتها حقت اللغة العربية، يعني جد جد الله يعطيها 1000 مليون عافية صراحة. يعطي كمان أمها وأبوها في البيت أكيد العافية إذا هم قاعدين يتابعونها بشكل مستمر. واضح أنه هذه البنت أحد مشتغل عليها صح، لأنه ثاني ابتدائي وتنطق كل الكلمات بهالطريقة وتقرأ بهالسلاسة، ما شاء الله تبارك الله، صلى على محمد، عندها شيء معناها مرة كويس. طيور الصباح. دكتورة ألما. الو. دكتورة ألما صباح الخير. صباح النور. كيف حالك يا دكتورة؟ الحمد لله. كيف حالك انت؟ أنا طيبة حبيبتي، جعلك تطيبين وعن الشر تغيبين. أي دكتورة أنت بتصيرين؟ أنا بصير دكتورة عظام. دكتورة عظام، يا سلام، تحديدا يعني دكتورة عظام، يا سلام، بطلة بنتي. أي صف ماما؟ ثالث. ثالث. طيب يا حبيبتي، يلا إيش عندك ماما مشاركة؟
عندي أنشودة. أنشودة، أسمعك حبيبتي. خلنا سمي. أبغى صدى. تبغين صدى؟ ولا يهمك، إيه؟ روحي صدى، عطها صدى. يلا يلا بسم الله. تبسم تراني في جربك أنا، وخلي الحزن ينتهي والعناء. أنا يا رفيقي مدامك بخير، حياتي تشوف الفرح والهنا. إذا جيتني تختفي ضيقتي، ولون دروبي طيب المنام، وأحس الحياة أصبحت شيء غير معك تسبح كل سنة. أنا يا رفيقي أحبك كثير، ولجل المحبة تراني هنا، عسى كنت أهني ودايم بخير، تسعر حياتك اليوم سنة. سلام. جميلة يا ماما، جميلة حبيبتي. إذا رجعت إن شاء الله من المدرسة حترجعين تلاقين الرابط موجود في حساب الإذاعة UFM+، وحتلاقينه كمان في حسابي، فتسمعين المقطع إن شاء الله حق طيور الصباح، ينزلونه كذا النيو ميديا عندنا كامل، فحتسمعين إن شاء الله، تسمعين مشاركتك ومشاركة إخوانك وأخواتك. قبل نوف سمي حبيبتي. أخوي الصغير يبغى يكلمك. إيش اسمه؟ حمودي. حمودي. أخذي. طيب أعطيني إياه. حمودي. سلام. حمودي. حمودي يعني إيش؟ يعني حمد ولا محمد؟ محمد. محمد. يدلعوني حمودي، يسموني محمد. اي يسمونك محمد ويدلعونك حمودي. طيب اوكي، وش تبغى تصيري؟ وش اقول لك طبعا الحين، انا محمد ولا حمودي؟ محمد. محمد، يا سلام. طيب يا محمد، ايش تبغى تصيري حبيبي اذا كبرت؟ عسكري. عسكري، يا سلام. طيب يلا ضابط محمد، ايش عندك ماما مشاركة؟ حبيبي ضابط عسكري. اي ضابط عسكري، مي مشكلة، بس عندك مشاركة، تبغى تسمعنا شيء؟ على ناس اعطيني صدى. اعطيك روح، يلا. صدى. قحطاني والهادية، واللي على القزوة صف الرجال قردية، واللي على القزوة صف الرجال قردية. خلاص؟ إيه؟ يا سلام، كفو. يعطيك العافية ضابط محمد، شكرا. أنا أحبك يا ماما. وأنا أحبك. يلا حبيبي، مع السلامة. السلامة. طيور الصباح. فاصل ونرجع بعدها معكم بإذن الله تعالى. نتواصل من الآن لحد الساعة 8 بإذن الله تعالى في 6 الصبح من UFM. خليكم معنا لأن كعادتنا ما زلنا نحفل بالأجمل الذي يستحقكم. كابتن يزن، كابتن اللاعب كابتن يزن، ولا كابتن اللاعب يزن؟
صباح الخير. كابتن لاعب يزن. الكابتن لاعب يزن. يلا صباح الخير يا ماما، كيف حالك؟ صباح النور. صباح الورد. كيف حالك يا ماما؟ خير الحمد لله. بأي صف حبيبي؟ ها؟ بأي صف يا بابا؟ ثالث. ثالث. طيب إيش مشاركتك يا بابا اليوم؟ قرآن. قرآن. يلا حبيبي، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يلا ماما بسم الله. كابتن يزن. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. طيب حبيبي، أنا بقول لك كذا ملاحظة. أول حاجة، إذا جينا نبدأ القرآن الكريم وش لازم نبدأ فيه؟ أي سورة من القرآن الكريم إيش لازم نقول أول شيء؟ سورة الفاتحة. أي سورة، سورة الفاتحة أو غيرها من السور، إيش لازم نقول حبيبي؟ كيف نبدأها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أحسنت أحسنت أحسنت، هذه واحد. اثنين يا ماما، إذا قلنا غير إيش؟ اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير، كمل. مغضوب. سم. مغضوب. غير المغضوب بالضاء حبيبي، ولا الضالين. طيب يلا عيدها ماما. غير المغضوب عليهم. لا مغضوبي. مغضوب عليهم. مغضوبي ماما يزن. مغضوبي ضاء. قول ضاء أو... مغضوبي حبيبي اسمعني، قول ضاء أول شيء. ضاء. طيب ما هي راضية تضبط، بس لازم تتدرب عليها ماما عشان تتعود عليها. هذه حاجة. الحاجة الثانية حبيبي، آمين ما نقولها إلا بس آمين. أنت قلت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين حبيبي، هذه ما نقولها إلا في الصلاة بس. لما نجي نسمع القرآن ما نقول آمين. عرفت حبيبي؟ أيوة. أحسنت، شاطر وليدي، الله يرضى عليك. أنا أحبك ماما. أنا كمان. بس ما قلت لي بتصير لاعب في أي نادي؟ الأهلي. الأهلي. أها، يعني جدة إيش؟ الذكية أهلي وبحر. لا كمان الأتي، ما ينفع نطلع من جدة. وعشان إحنا جميلين ورائعين لازم نحب كل الأندية الثانية ونحترمهم، فتصير جدة إيش؟ جدة كذا أهلي أتي بحر. أحسنت، يا سلام، أهلي وأتي وبحر. صفق له. أظن نشيد الأهلي. طيب يلا قول نشيد الأهلي. لك العهد والعشق والاهتمام وخلفك نمضي صباح مساء لتبقى مجيدا وعيدا وفرحا فريدا يطال السماء. أيا قلعة المجد والمجد أيا منبع الفن والفن بسفير الوطن شموخ الوطن وعبر الزمان سنمضي معا وعبر الزمان سنمضي معا وعبر الزمان سنمضي معا. يا عيني صفق له. طبعا مو بس انت لحالك اللي كنت مبسوط، حتى ابراهيم عندنا في الكنترول كان مبسوط كذا مبتسم. لا يا شيخ لا تورطيني. طب ورطك، خلصنا. اهم شيء يزن، كابتن لاعب يزن، كابتن يزن. نعم. جدة كيف؟ أهلي أتي بحر. جدة كذا أتي وأهلي وبحر. يا سلام يا سلام على وليدي. يلا حبيبي أنا أحبك. أنا كمان. يلا ماما مع السلامة. مع السلامة. طيور الصباح.
كابتن طيار تميم، صباح الخير. صباح النور. كيف حالك يا كابتن؟ خير. أي صف حبيبي؟ أول. سلام، حلوة المدرسة؟ إيه. صف أول سهلة ولا صعبة ماما؟ سهلة. يا سلام على ولدي. طبعا طيار أكيد بطل، تصير كل شيء عندك سهل إن شاء الله. طيب حبيبي إيش أنا بصير طيار وعسكري ومهندس. تبغى تصير طيار عسكري ومهندس كمان؟ يا سلام على وليدي الحلو. طب كيف تجي كذا؟ كيف يصير عندك وقت؟ وش تسوي؟ إذا صحيت الصباح وش تروح أول؟ أي دوام الطيار ولا دوام المهندس؟ المهندس. أول شيء تروح دوام المهندس من الصباح صح؟ بعدين بروح دوام حربي. بعدين تروح دوام الطيار الحربي. يا سلام. بس المهندس يعني من الساعة 7 مثلا صح؟ ولا متى؟ ما أدري. بس إنه بتروح الصباح أول شيء صح؟ إيه بتروح. بعدين خلصت منه بعد الظهر مثلا ترجع. إذا خلصت بعد الظهر مثلا تخلص دوام المهندس، بعدين ترجع البيت تنام صح؟ شوي ترتاح تتغدى. إيه. بعدين بعد ما تتغدى وين تروح؟ أروح أسهر مع أصدقائي. نقول بتروح دوام الطيار، بعدين بعد ما تخلص من دوام الطيار تروح تسهر مع أصدقائك؟ لا بتغدى، بعد برتاح في السرير وفي الليل أروح أسهر مع أصدقائي. طيب والدوام الثاني طيب حق الطيار؟ ولا خلاص دوام واحد؟ تروحها بعدين. تروحها بعدين خلاص مين مشكلة أجل. تروح أول شيء دوام المهندس، بعدين ترتاح، بعدين تروح مع أصدقائك، بعدين تروح دوام الطيار صح؟ إيه. أوكي طيب خلاص مين مشكلة. طب إيش عندك مشاركة طيار حربي تميم؟ سورة الكافرون. يلا حبيبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم لكم دينكم ولي دين. أحسنت. أحسنت حبيبي، بطل يا ماما. طب أقول الطيار ولا أقول المهندس تميم؟ مهندس. المهندس تميم. خلاص غيرنا المستقبل ما عندنا مشاكل. طيب يا حبيبي أنا أحبك. وأنا بعد. يلا حبيبي مع السلامة. طب أخوي يبغى يشارك. طيب أعطيني إياه. يلا ماما على عجل بس. ألو. هلا حبيبي، إيش اسمك يا ماما؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن. إيش تبغى تصير يا عبد الرحمن؟ أبغى أصير عسكري. تبغى تصير عسكري. طيب حلو حبيبي. إيش مشاركتك يا عبد الرحمن؟ إن البذرة نقدر نسويها بأشياء كثيرة. لما كان عندنا فواكه كنا نفتحها ناخذ منها بذرة عشان نزرع. نفتح الثمرة. ناخذ بذرة. نفتح الثمرة أي ثمرة وناخذ البذر حقها صح ونزرعها. يا سلام عليك، عشان كذا تنبت أشجار جديدة صح؟ أنت إيش الثمرة اللي تبغى تزرعها؟ الرمان. مين؟ الرمان. تحب الرمان؟ يا سلام على وليدي. طب إذا زرعتها تعطينا حبة منها؟ أنا الحالي بس. إبراهيم وعثمان ما تعطيهم صح؟ ولا تعطيهم معاي؟ معليش كل واحد ياخذ واحدة. لا بس واحدة تعطيني إياها أنا. ما عندكم رمان أنتم.
طيب يا حبيبي عبد الرحمن، أنا أحبك. ضابط عبد الرحمن. وأنا. يلا حبيبي مع السلامة. مع السلامة. طيور الصباح. المهندس سارية، صباح الخير. صباح النور. كيف حالك يا باش مهندس؟ الحمد لله. مهندس إيش ماما؟ مهندس معماري. مهندس معماري، يا سلام على وليدي البطل. أول شيء تبغى تبنيه وشو؟ عمارات. أول شيء تبغى تبني عمارة صح؟ إيه. مين حتسكن فيها؟ مين حتسكن في العمارة اللي بتبنيها؟ عمارة عادية. سم؟ عمارات عادية. إيه يعني مين حيسكن فيها؟ طب أنت بنيت عمارة هالحين، هذه العمارة حقتك. أنت بنيتها وفيها شقق صح؟ إيه. كم شقة؟ 24. 4 شقق. طيب حلو، مين حيسكن فيها الأربعة؟ من تبغى تسكن؟ عائلتي. أي منهم؟ كلهم، كل عائلتي. أي منهم؟ طيب قل لي منهم. 4 شقق هذه بس عندك، يعني 4 عوائل بس. مين حتسكن؟ أي؟ ما أدري. طيب أوكي يا حبيبي. حتسكن أكيد بابا وماما صح؟ إيه. حتعطيهم شقة صح؟ إيه. حتسكن معاهم ولا حتسكن أنت وزوجتك في شقة ثانية؟ حكم معه. تسكن معاهم، بطل وليدي. إيه. طيب وغيره؟ باقي 3 شقق، مين تبغى تسكن؟ أسكن جدي وجدتي. حلو، باقي شقتين. خالي وخالتي. حلو، باقي شقة. باقي واحدة. وجد جدي. أوكي خلاص كذا تمام. خلاص الله يخليها إن شاء الله. هذه العمارة تطلع مرة جميلة، تعرف ليش؟ إيه؟ عشان كل أهلك فيها صح؟ صح. عشان أنت اللي بنيتها كمان. يا سلام. صح؟ صح. مشاركتك حبيبي مهندس سارية إيش؟ القرآن الكريم. يلا حبيبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أحسنت. أحسنت. أحسنت حبيبي. أنا أحبك يا ماما. وأنا كمان. أكلمك إن شاء الله بكرة مهندس ساري عشان صرنا أصدقاء. طيب إن شاء الله حبيبي. مع السلامة. مع السلامة.